ال MTV بتطلق بالتعاون مع TF1 برنامج جديد اسمه Télé Shopping. رح يطل Télé Shopping كل يوم عليكم بمجموعة أغراض جديدة ومتطورة ما بتلاقوها وين ما كان وبالأسواق اللبنانية. ال quality تبع أغراضنا top لأنها جاية مباشرة من فرنسا لترضي كل الأذواق، وهالأغراض إذا عجبتكم تقدروا تحصلوا عليهم وتوصل لعندكم على البيت من دون أي كلفة إضافية، مع إمكانية الرد إذا هال produit ما عجبكم أو ما ناسب ذوقكم. So الكفالة موجودة ومن لحظة الاستلام من خلال ال Liban Post، وب 48 ساعة بس بمجرد ما تتصلوا فينا على 81 218 ألف، الغرض اللي انتم اخترتوه بيوصل لعندكم لوين ما كنتوا عم بتتابعونا بلبنان. مرحبا. عادة إذا بدنا نقص نفرم نحضر حيلا شغلة بالمطبخ بنعتل هم قص الخضرة، قص الفواكه، اللحمة، الدجاج، ما بعرف الجبنة، السمك، البيض، حتى الخبز ثقيل وقتها بدنا نقصه. بس هلا مع تطور التكنولوجيا صار في شيء جديد اسمه coupe express يلي اليوم رح اخبركم عنه. مش بس ستات البيوت بالعالم يستعملوه، بس كمان هو الحل لشفية بالمطبخ. صار فيكم تحضروا كتير اشياء من دون لوحة قص، لانه لوحته منه وفيه، ومن دون حتى سكاكين المطبخ الكتير اللي بتقص وكل وحده نوع وكل وحده لشي. هيدا واحد coupe express مقص، بس منه مقص عادي، ليكو اللوحة تبعيته بيقص بطريقة كتير سهلة، آمن 100%، ما بيزحط على المي لأنه مسكته ما بعرف هيك معمولة من شيء مثل كاوتشوك، يعني كتير مسكته هينة. بعدين ليكو كيف بيقفل، كتير safe، بينحط بطريقة على الطاولة، بيهدى دغري، ما في لزوم يعني السكين يضل خطر. بعدين هون كله safe، آمن كله 100%. هالسكين شفراته ما بتصدي ابدا، هالمقص بالاحرى، وبينحط بالجلايه so بيتغسل بطريقه هينه، هين استعماله و pratique كتير. قربت الصيفيه وكلنا بنحب ال picnics، بدل ما ناخذ لوح للقص وسكاكين وكذا لوح وكذا سكين لمجموعه الخضره والفواكه، بتاخذوا معكم بس coupe express. ما تفكروا كتير، اتصلوا فينا هلا على الرقم يلي قدامكم على الشاشة 81 218 ألف واشتروا coupe express اثنيناتهم ب $30 بس. وين ما كنتوا عم تحضرونا هلا بأي منطقة بلبنان حصلوا عليه من دون أي كلفة إضافية ب 48 ساعة بس، بيوصل على بيتكم من خلال ال Liban Post. بوجود زحمة السير بلبنان يلي هي كتيرة، إن كان على الطريق، بال parking، بالصفة، أو حتى مع الفاليه، كلنا بنعطي فاليه. يعني بحيلا وقت سيارتنا اللي بنحبها كتير معرضة للخدوش. اليوم لقينا لكم الحل ب Télé Shopping مع Auto Glam، رح تنحل هالمشكلة وبسرعة كتير كبيرة. بوجود هالسفنجة اللي موجودة على راس ال produit وبشكل كتير هين، بينحط بدقايق قليلة على الخدش، وعن جد مثل السحر بتحصلوا على النتيجة، مثل ما مبين قدامنا بالفيديو. هلا نجاح المسحوق بالتركيبة القوية المصنوع منها، وفيكم تحطوه بالتابلو، بينحط بسيارة بحيلا جيبة من السيارة. لو شو ما كان لون السيارة وقت تستعملوا هال produit أبداً ما بيبوخ اللون وما بينزع لون السيارة. بالنسبة ل kit Auto Glam يلي بيجي كمان قنينتين من هال produit، قنينة السبراي اللي بتلمع وبتنظف كل شيء، بلاستيك، جلد، طاسات، دواليب، تابلو سيارة بيصير يلمع مع هالسبراي الأسود اللي موجود بقلب هال kit. بالإضافة ل aspirateur بينحط ببطارية السيارة، وبهالطريقة بيقدر ينظف كل شيء من جوا، السجاد، المقاعد، حتى الصندوق. أوقات بقلب الصندوق في عنا محلات ما بتوصل الإيد، هال aspirateur براسه الرفيع بيقدر عن جد ينظف أدق المحلات. تحصلوا على هال kits وين ما كنتوا بلبنان عم تتابعونا، اتصلوا هلا على 81 218 ألف واشتروا Auto Glam كلها ب $50. الاثنين برودويات، ال spray وال aspirateur، بيوصلوا لكم ب 48 ساعة من دون أي كلفة إضافية من خلال ال Liban Post. بدكم تضعفوا وتشيلوا الترهلات أو حتى الشحوم المتراكمة من دون أي تعب ولا مجهود ولا رجيمات ولا عمليات؟ الحل عنا ب Télé Shopping اليوم. انتو قاعدين بالبيت ما لكم الا تدهنوا من Cryo Shape هالجل يلي قدامي على المحل يلي بدكم تضعفوه وتشيلوا الطبقات الزايده من الشحم او الدهن. من أول ما تحطوا هالجل على جسمكم رح تحسوا هيك بنوع من البرودة إذا بدكم، لأنه في مكونات مثل الزيت المركز يلي ميزته تحرق دهون، وكمان مكونات المنتول يلي بيساعد على هالشي. بهالطريقة بيكون الشحم عم بيتكسر يوم ورا يوم، واستعمال ورا استعمال عم بيدوب بجسمنا ويروح تيكون عنا النتيجة اللي نحن بدنا إياها. رح تحسوا كمان إنه بشرتكم صارت أنعم ولونها matifié متجانس كله. صار فيكم تودعوا التجاعيد، الترهلات، شو ما بدكم تسمون. مع Cryo Shape عن جد هيدا هو الحل. فيكم تستعملوه على البطن، على الأرداف، على الفخاذ، على المؤخرة، حتى على الإيدين للناس اللي بدها تشيل من إيديها الترهلات أو ال fat. ما تفكروا كتير أبداً، الصيفية قربت وكلنا بدنا نكون fit على البحر. اتصلوا فينا هلأ على 81 218 ألف واشتروا Cryo Shape ب$60، ومش واحد، اثنين. أصلاً قياسه كتير giant وكبير، اثنيناتهم بيطلع لكم اثنين جل ب$60. بحيلا منطقة كنتوا عم تحضرونا بلبنان وب48 ساعة بس بيوصلكم هالجل على نص البيت من دون أي كلفة إضافية من خلال Liban Post. انطرونا دايماً لنخبركم عن برودويات جداد، أكيد مع tele shopping بالتعاون مع TF1 على شاشة ال MTV.